ازقلك. سمع شي حاجة ولا مازال؟ 1,7 مليون. كما سمعتوا الاخوان، عطاو ديال الهداده ديالو، كلشي وراق، pedigree. pedigree هو. مولد. مولد. عطينا الرخصة ديال الهداده، ياك اخويا؟ نديرو الرخصة ديالها، هو شتي باش داخل، هو شتي. ها انتم الاخوان. هذا ال pedigree ديالو، الترخيص ديال الهداده ديالو، شتي. فين هو؟ ها هو دابا. الترخيص. كما سمعتوا الخوت، عطاو ثلاثة اللي تواصلوا معاه، ما بغاش ثلاثة بالوريقات ديالو لعب. خميسات عاود، تبارك الله ما شاء الله. مازال ما عطاوش. مازال على الله. قال لهم 10 دون ينوع. 10. باقي ما عطاه والو. ما عطاوه والو، هو طالب 10. هانتوما الاخوان. السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معنا نلعب درهم، كما كتشاهدوا الخوت بالوريقات ديالو. سامع شي حاجة اخويا؟ هاد الخير هذا. سامع جوج جوج. كما سمعتوا الخوت، معطيه فيه 2 ملايين عاود بالوريقات ديالو. انتم الاخوان. عطيتي انا. كما سمعتوا الخوت، عطاو ثلاثة اللي تواصلوا معاه، ما بغاش ثلاثة بالوريقات ديالو لعب. خونا تا هو جا خونا، ما كاينش. شوف ادريس، ادريس، قلب على كراطي مولاه، خلطه من ورك، بيع وشري على راسك. هو باش نقول لك الحالة المدنية عندهم نقير. ولاد. ولا مشورة خمسة، مالك راه عندك تاريخ في هادشي. والرئيس شحال عنده؟ عنده 8 سنين. 8 سنين. كما سمعتوا معنا الاخوان، العود عنده 8 سنين بالوريقات ديالو، وصل 3 الملايين. هي وانتم الاخوان السبيطار ديال العود، الله يبارك. ها العود الخوت، 8 سنين عنده. اخوان، كما كتشاهدوا معنا هاد العود عاد دخل سوق ثلاث خميسات، عود تبارك الله ما شاء الله. اسمح لي. هاني سامع شي حاجة عنده هذا؟ مازال ما عطاوش. مازال على الله. قال لهم 10 دون ينوع. 10. باقي ما عطاه والو. ما عطاوه والو، هو طالب 10. كما سمعتوا الخوت، عاود طالب فيه 10 ديال الملايين، مازال ما عطاوه والو. تبارك الله. كما سمعتوا الاخوان، ما عندوش الورقه. عاود مازال على الله كما سمعتوا الخوت. كيقول هو 10، مازال ما عاطينو والو، ما عندوش الورقة. الرايس شحال عنده فيها؟ 9 10. كما سمعتوا معنا الاخوان، عنده قالك ما بين 9 سنين حتى ل 10 سنين. وانتم الاخوان العود تبارك الله. العود مول 10 د الملايين الاخوان. انتم الاخوان خير تبارك الله. سوق ثلاث خميسات. عنده الورقة با. انتم الاخوان جدع بالورقة ديالو. شحال عنده في العمر؟ قال عنده 5 وطالع في 6 سنين. كما كتشاهدوا معنا الاخوان، جدع ها لا راس ديالو هو كما كتشاهدوا معنا بالوريقات ديالو ماضي. هانتوما الحويفات السبيطات كلشي نوريكم. جدع من جميع الجوانب ديالو، جدع ها هو عنده 5 سنين كما قلنا وطالع في السادس بالوريقات ديالو. سمع شي حاجة ولا مازال؟ 1,700,000 كما سمعتوا الاخوان. عطاو ديال الهداده ديالو كلشي وراق pedigree pedigree هو مولد. مولد. كما سمعتوا الاخوان الوريقات ديالو pedigree. هاد العود هذا هاد الجدع تبارك الله. احصائيات عامين وكتدخل احصائيات ياك دخل الاحصائيات ياك. غنشوفوا الحبيب معنا، ورينا نشوفوا هذا. هو عامين كتدخل دار السلام. اخوان راه العود هذا راه داخل دار السلام كما كتشاهدوا معنا. عامين هو كيلعب الاقصائيات، وريقات ديالو pedigree مأصل. عطينا الرخصة ديال الهدايا ياك اخويا. نديرو الرخصة ديالها. هو شتي باش داخل، هو شتي ها انتم الاخوان ال pedigree ديالو، الترخيص ديال الهداده ديالو شتي فين هو؟ الترخيص ديال دابا هذا الهدايا ديالو. الترخيص هذا باش ديالو والزيادة ديالو هي هذه. ها هو باش معترف به باه من القصر الملكي. ها هو داخل الحريص. ها هي النمرة ديالو المسائل ديالو. ها هو بوزيدي. يلا قول لنا النمرة التليفون اخويا باش اللي عجبو. 06 36 40 66 60. هذه الاخوان نمره التليفون ديال هاد العود هذا، واللي بغاة يتواصل مع مولاه والله يسخر الله يجيب التيسير للجميع. الحبيب سامع شي حاجة هاد الخير؟ شحال عطاك؟ 2.5. كما كتشاهدوا معنا الاخوان جدع معطيه فيه 2.5 مليون. هانتوما الاخوان الكونفريت ديالو. عاود جدع معطيه فيه 2.5 مليون كما كتشاهدوا معنا. السن شحال داير السن؟ ها؟ 8 سنين. كما سمعتوا معنا الاخوان العود عنده 8 سنين. عادي ما والو عادي. بدي اسمع بدي عود مليح تجنب تجنب يلا كل شحال غتسنى هنا غنعطيوك. عندك لعيبة تما. شري وبيع. عطاو شي حاجة با. ها 380 كما سمعتوا الاخوان، عطاو 380 مليون و180 الف ريال اللي معطيه في هاد الجدع. شحال عنده ابا؟ شحال عنده في العمر؟ يلاه كيحفر تنايا. كما كتشاهدوا معنا الاخوان، يلاه كيحفر تنايا هاد الجدع السليماني. معطيه فيه 1,180,000، يلاه كيحفر تنايا. دابا الاخوان ناخذ نمره التليفون ديال مولاه باش اللي عجبو ولا اللي بغاة يتواصل معاه. قول لنا اخويا نمره التليفون. 06 61 71 08 16. عاودها لينا اخويا. 06 61 71 08 16. الاخوان اللي بغاة يتواصل مع مولاه، ها هو الجدع راه مدخلو للسوق ثلاث خميسات. جدع يلاه كيحفر الثنايا، مازال صغير قدار تبارك الله. هانتوما كما كتشاهدوا جدع تبارك الله زين. اللي بغاة يتواصل مع مولاه راه عاطينو 1,180,000 اللي عطاوه وما بغاش يبيع. والله يسخر الاخوان، الله يجيب التيسير للجميع. وابا شحال عطاو هذا الخير؟ ها 340. كما سمعتوا معنا الاخوان عطاوه 340 1,140,000 اللي معطيه فيه. اش داير في السنة با؟ الجموع الاول 5 سنين. هانتوما الاخوان العود راه في السوق ثلاث خميسات عود تبارك الله ما شاء الله. جموع الاول 5 سنين. هانتوما كلشي قدامكم. اخوان كما كتشاهدوا معنا الان ناخذوا نمره التليفون ديال هذا العود من عند مولاه باش اللي بغاة واللي عجبو يتواصل معاه. قول لنا اخويا نمره التليفون ديالك. 0671 93 00 06. عاودها لينا. 06 71 93 00 06. اخوان ها النمرة ديال التليفون واللي بغى يتواصل مع مولاه. الله يسخر، الله يجيب التيسير للجميع، الله يسخر عمو. دخلوا نجيب طويبه للسوق ثلاث الخميسات جدع سليماني كما كتشاهدوا الاخوان. الخالات الزين ها هي كما كتشاهدوا. سمع شي حاجة عطاوه 1,060,000 كما سمعتوا معنا الاخوان، معطيه 1,060,000 ريال اللي معطيه في الجدع. اش داير في السنة الجدع؟ شوف ليه شوف. نجيب 3 سنين فيها كارطه pedigree. بالكارطه ديالو. كارطه ديالو. نشوفوا الاخوان عاود بالكارطه ديالو pedigree. نشوفوا هادو معنا الاخوان تاريخ الولادة ديال هاد العود هذا 15 شهر 3 2019. وانتم كما كتشاهدوا الاخوان عود pedigree 5 سنين. الحويفرات الصبيبطات ها هما كما كتشاهدوا معنا. هاكا الوريقات خليهم عندك. الله يسخر، الله يجيب التيسير حبيبي. انا حسن انا. ازقلك. واش عطاو ايوب؟ عطاونا 120. ثم الاخوان الجدع اللي معطيه فيه 120,000، 6000 درهم. واش داير في السنة بو؟ رباعي. هانتوما الاخوان جدع رباعي معطيه فيه 6000 درهم اللي تعطات. الكويفرات كما كتشاهدوا معنا الصبيطات ديال العود. واللي من لهيه شحال عطاوه؟ ها؟ 80، 4000 درهم. هذا الاخوان عطاو فيه 80,000، 4000 درهم في سوق ثلاث خميسات. هذا شحال عنده في العمر؟ شحال عنده في السن؟ ها؟ ما مقلبوش. هذا دابا الاخوان يلا عاطينو اللي يشدو، ما عارفش السن ديالو كما كتشوفوا، عارف عاد الثمن اللي عاطينه. شوفوا العود اللي معطيه فيه 80,000، 4000 درهم. الله يسخر، الله يجيب تيسير الجميع. اخوان كما كتشاهدوا معنا نشوفوا هذا العود هذا. مرحبا بوالديك. كما كتشاهدوا معنا الاخوان شوفوا هذا العود، ها الكوفرات ديالو. الله يسهل، امين يا رب. اخويا. السامع با. انا ما تخافش، لا عليه ضربك. ابا سالي سلامك بعدا. صح. السامع هذا هذا وراك. السامع هذا الخير. سامع اخويا، 1,050,000. 1,050,000. كما سمعتوا الاخوان عطاوه 1,050,000. لا ما عندكش ورقه، كاين شي ورقه؟ كما سمعتوا ما عندوش الورقه، عطاوه 1,050,000، ما عندوش الورقه. السنه با شحال تكون عنده؟ 8 سنوات، 7 سنوات. 8، 7. هانتوما الاخوان 7 سنين، 8 سنين تكون عنده. هانتوما الخوت كما سمعتوا معنا الاخوان العود عطاو 1,050,000، ما عندوش الورقة، عنده 7 سنين، 8 سنين. الله يسخر، الله يجيب التيسير للجميع. عاطين مليون، الوريقات ديالو ناضي. مشارك عامين ومشى. عامين هو كيشارك في احصائيات دار السلام. كما كتشاهدوا معنا الاخوان العود عاطين فيه 10,000 درهم، مليون فرانك، عنده الورقه ديالو. شحال عنده في السن دابا؟ ها؟ 11 عام. كما كتسمعوا معنا الاخوان العود اللي عطيه فيه 10,000 درهم، سوق ثلاث خميسات. عنده سامع شي حاجة؟ 320. كما سمعتوا معنا الإخوان العود سامع 320، 1,100,000، 1,120,000، 320. 16,000 درهم اللي سامع هاد العود. كما سمعتوا الاخوان، سامع 320، عنده 7 سنين. كما تقدروا تسمعوا معنا الاخوان، عنده 7 ديال السنين. عنده الورقه؟ لا، عنده. طب الورقة ديالو الاخوان. الحويفات عاود الوريقات ديالو. سامع 320. الله يسخر المرضي، الله يجيب تيسير.